رجعنا لكم بهالفيديو الجديد. اليوم رح نعمل تحدي بين الحامض والحلو بين رزوق ولا جاهز. رجعنا لكم في هالفيديو الجديد. اليوم رح نعمل الحامض بين رزوق ولا. جاهزين؟ جاهزين. يلا بلش. هلا خيك مثل ما انكم شايفين هون في يعني لا حامض لا حلو. هلا رح حركم وغمضوا عيونكم. شوفوا كيف جايز مغمضين عيونهم. رح احط له كل واحد ورقه. فتحوا رزوق اختار هاي. فتح. يلا فتحة. راح اقول رزوق شو. رزوق حامض طلع له ولا طلع له شيء حلو. رزوق مثل ما انكم شايفين طلع له حامض ولا طلعت له حلو. هلا راح نبلش. هلا اكيد يا ولا عندي يكون شيء حلو بس ما طيب، واكيد رزوق يكون شيء حامض كثير طيب. تمام راح اجي راح جهزه. تمام صار شيء طيب. رزوق شو عم تساوي؟ عم تصور؟ اكتبوا لي. هلا راح نبلش. يلا راح نروح جهز لون. مثل ما انكم شايفين انا هلا عملت هذا الحامض والحلو بالهادي بالمشروبات. لهيك راح شوفوا شو راح اعمل ولا بالمشروب. راح احط له سكر بقلب المي. هيك اكيد ما يعجبه رزوق. راح احط له حامض محل ليمون بقلب المي. شوفوا يا جايز ترى انا ما طيب هيك مثل ما انكم شايفين هيك. يلا نبدأ. شوفوا هاد هيك انه مشان يطلع كثير حلو. هيك حركة جايز عن جد ما طيبة ابدا. ولا مشروبك صار جاهز. استني لحتى جاهز. شو فكرة هذا لانه هذا التحدي بالهادي ولا. يلا هلا دور رزوق الحامض. عشان اتحمض. يلا نبدأ. بلش. الجايس ما لقيت محل ليمون لهيك رح اعصر ليمون واحط ازود له مي. انه طيب ولا لا؟ ما طيب. انا بحسه طيب عند رزوق. وهي كاسة رزوق صارت جاهزة. هلا رح نبدأ. العبوا حجر أسمي رح يشرب اول. يلا يلا ولا رح تشرب أول. لا ثلاثة. يلا لا ثلاثة. مرة ثانية مرتين. ولا بس مرة ثانية. يلا مرة ثانية انه 3 مرات. هاي تمام فزتي. يلا اشربي ولا بدك تغبيها كلها. اللي قبل ما تشربي يلي ما بيشربها كلها راح ياكل قرن فليفله. تمام يلا ابدأي اشربي. شوفوا رز. بس باخذ فيديو. يلا يا ولا اشربي اشربي. تاكلي قرن فليفله. اشربي. شو هذا؟ بس لا ولا اشربي. لا اشربي. استسلمتي؟ ايه اخذوا الرزوق. يلا يا رزوق اكيد انا ما راح يستسلم. غبوا. بدي استلموا. بدي يعملوا اثنيناتهم خسروا وراح يشربوا اثنيناتهم راح ياكلوا حد. يلا يا جايز الساعة في كتير طبعا. رزوق شربة ولا راح تاكل ابن فليفله مثل ما انكم شايفين. يلا يا ولا يلا جايز مثل ما انكم شايفين ولا راح تاكل هادي. راح تاكل قضة منه بس القضة لهوني. لازم لهوني. يلهون. يلا خي كلي عن جد هذه حد نار. مثل ما نكون شايفين رح ارجع اعمل الورقات بس خاف يكون حظانين. هلا كل واحد يشيل كاسته ويحطها هونيك. لا الفليفله حطها هون عادي. الفليفله اللي ما بياكلها واللي كمان محله. حطها هون. ايه عبيني الدنيا. ما يلا خربطه رجل. يلا خربطه. شوفوا جايز يا جايز رح خربطه. يلا نبدأ. يلا هاي لرزوق وهاي لولا. يلا فتحوا رزوق. يلا حامض. حلو تمام. رح نرفعن ولا حامض هو حلو. مو مثل هلا بس. تمام ما مثل هلا. هي هلا اكلي تمام. هلا شو بدي دوق على عند ولاء. لا يصير طيب يلا ابدأ. كل فليفلي اللي بدي يطلع برا التحدي ياكل فليفلي. ما بدي اطلع. طلعوا. يلا تمام ما راح يطلعوا. صار لايكين تخيب. كان شوفوا هي جزرة. راح اقسم الجزرة. راح خلص جزرة وحدة كافية. راح هاي احط لها كثير حلو. اكيد ما تطلع طيبة. راح احط لها كثير حامض. يلا ابدأوا. راح يلا نبدأ.
غسل رزق. يلا هلا رح خربطهم عدو ما يجي رزق يجي فلفل مسحار. خربطي هون تمام. ما بعرف انه ما بيعرفوا يقرا، شوفوا مبينين ما بيعرفوا يقرا اثنيناتهم لهيك يعني ايدي ما بعرف ايدي مبينين. ايدي بتقولوا ليش مبينين ما بيعرفوا. يلا تمام كل واحد ياخذ ورقته. انا كمان ما شفتها. يلا بدأوا. رزوق شو هاد؟ حلو رزوق حامض. مرة تانية طلع لك حلو. بكي ما طيب هالشي الحلو. رح نشوف. يلا رح نشوف هالمرة شو رح احط له الحامض. القرن الفليفلي مكبوب. يلا يلا رح نبدأ. ولاء طلع له حامض ورزق طلع له حلو. هلا رح نشوف رح نعملها. هالبرتقال كتير حامض كتير حامض بس رح هلا انا رح احط له قصة هالليمون. ابركادبرا بو بو صارني جاهزات. يلا نبدأ. ها رح احط له سكر وها رح احط له هالليمون. هذا الحلو وهذا الحامض. حطيت له حامض بس ما مبين. شوفوا تمام. يلا ولا كلي. ذوق البرتقال كتير حامض. هاد ايه ذوقي. انا رح ذوق البرتقال. رح ذوقه. روح اعمل. طيب كيف ولا بلشت اول بس كل يلا كل لا عادي كل وحده يلا. شو طيب؟ هلا رح يكون التحدي كتير صعب. ما بعرف رح يكون كتير صعب. رزوق خلص طحنه ولا خلص طحنه. كيلو بقى فليفله كيلو بقى فليفله كيلو. يلا نبدأ خلص. يلا بلا ما نعرف. رح تعميكم فليفله بتشوفوا. هالمرة رح يكون التحدي يا جايز كتير صعب. كتير صعب. تخيلوا صعب. يعني بدي يطلع ياكل كل. هاي الفليفله نار والله نار شرفيطة. رح نبدأ. حامد حلو. يلا خربطوا الورق. خربطوا. يلا خلصنا. خلص اختتها. حامد حلو. يلا نبدأ. انا شفت بعد من ما حطونا. كيف مر حجر ورا قص. الساعة ما حطيت الأكل لحتى تعملوا حجر ورا قص. يلا يكون تحدي عسل جايز. شوفوا النحل. شوفوا كيف النحل. إيه رزوق بتحب العسل؟ ايه بتحبه. كذاب. هلا علي ما بيحبه. علي ما انا بدي يكون الحامض. شو ولا الليمون راح تعصرها بتمه. يلا ابدأوا. رزقكم يلا كلوا اثنيناتكم سوا. كلي رزق يامي. لازم ليك اسع فيه. يلا كلها. العصريها لازم تتعصر هيك يكون هيك دبلانه. يلا عصري لرزق شوي بتمه. يلا يا رزق. يلا خلصونا. يلا شو خلاص رزق خلص ولا يلا. هيك كيف يعني انا بتقلي كيف. افتح لك المره رزق اقصر لي اياها. بمزح. يلا تمام. حاج يلا حطيها كده والله ما استنوا. الساعة رح اعصرها وفرجيكم كيف. ولا رزق كأنه العسل مرضك. العسل طيب. شوفوا جايز العسل شو الحسية كلها. ها العسل. يلا صح يا رزق. روح اشرب مي. فيك تشرب مي. انا رزق اكل عسل ما. يلا هاي ولا خلصتها. شوفوا كيف خلصتها. يعني هيك لازم نعطل فيها. انا ثلاثة سويت. كل فليفله بتطلع من كل التحدي. رزق بيفوز. يعني رزق رح ياخذ 200 ليرة. يعني كلها يعني عادي. يلا انا صور. تمام. خلي ولاء تصور. انا رح خربطها. يلا ولاء. هلا ولاء اللي عم تصور. يلا رزق هاي ولا هاي. يلا تمام خلصنا. يلا تمام. يلا نبدأ. يلا شو عم يتكونوا على هاي. حلو. رح ارجع خربطه جايز. ولا شايفه كل شيء. ورزوق حبيبكي كان بده يبكي يعني. صوري. يلا لا خربطونا. رح خربطه وارجع لكم. يلا
هاي قررت اعمل بولاء ورزوق ما بيعرفوا يقروا. يلا رزوق روح لعب. شوف ولا شو عم بتساوي. روح روح. الولاء عم بتقول بدها تشرب قهوة. أرجيلي كمان. أرجيلي تشرب؟ ايه. مثل ما انتم شايفين ولا بدها قهوة عم تجهز القهوة ولا عم بمزح ولا القهوة. انا سوبرمان. يلا القهوة اللي جوا بالغرفة يعني مستحيل ما بقول اسمه. قول اسمه؟ لا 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 رح نقول اسمه. يلا عمي لا عمو لرزوق وعم. لا مو عمه ابوها. ابوها. انت اطلع صوتي. ايه عم بيطلع صوتي. قال رزوق قال بيطلع صوتي. عم بيطلع. ليش؟ ليه؟ هي شو عم بلعب بالسيجاره. جايز قربنا نصير 100 مشترك. وصلنا ل 100 مشترك ورح نعمل لكم كثير. مشتركه. رح نعمل لكم كثير تحديات. رزوق مسحت ماكيكه. ورينا تحدي الاندومي. تحدي الاندومي والله يا جايز عملناه والله. لحتى اتصلنا برزوق. رزوق ما كان بالبيت وقتها. مو يا رزوق؟ والله العظيم يا جايز عملنا. لو في منه لقطه كنت نشرتها ورجعت مسحتها. والله يا جايز عملنا انا وكيندا وسجا وكلياتنا وحق والله العظيم عملنا. بس اشو الهاتف انضب وانكسر. والله رزق هلا ما نحن عم نصور بغير هاتف. عم نصور بغير هاتف. بس رجعنا حسابنا اليوتيوب. رجعنا. هيك بيكون وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسوا تحطوا لايك واشتراك وتشتركوا بالقناة عشان نعمل تحدي الاندومي. والله بدنا نعمل لنا اياه بس شي يوم. لا السبت الجاي. لا السبت لا. احنا عملناه بس محيناه. لا ما نمحى. هو راح والله راح كل الصور يا جماعة. لا عملوا البارحه. يلا على نصيب 100 مشترك. حطوا شو بدي يحطوا لايك واشتراك.